السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرة فاطمة اختي؟ لاباس عليك؟ كي دايرة مع الصحيحه؟ الله يحفظك فاطمة اختي، الله يجعله في ميزان حسناتك اختي فاطمه. اليوم عاد غنعس، واليوم عاد غناكل، واليوم عاد غنجلس مع وليداتي، واليوم عاد غنفرح. شوف يا فاطمة اختي، هذا المراح الاول يلا كي دخلت مع باب الدار، هذا المراح الاول حطيته. شوفي خوتو جاو عنده تيتجاراو مساكن. شوفي يا اختي وحتى هو، شوفي يا اختي راه لقيته ميت مسكين بالجوع. شوفي يا اختي كيف فرحانين به خوتو. شوفي يا اختي عاد رجعت لي الفرحة فاطمة اختي. فاطمة اختي الله يجعله في ميزان حسناتك، الله يحفظك ويحفظ لك اختي بنياتك ويقعد وساد مولا دارك، الله يعطيك قصر في الجنة ان شاء الله. وشكري لي اختي المتتبعين ديالك بزاف بزاف بزاف، الله يجعله في ميزان حسناتهم كلهم، الدعاء وشتهم كلهم، الله يجعل ربي يحفظهم. الهلا يوريهم سوء فاطمة اختي، والهلا يوريك سوء يا ربي. ياسمين يجيب لها الله شي نقرا فين غبر نحاسه، الله يسهل عليها، الله يجيب، الله يعطيها اللي فيها الخير واللي ما فيها خير الله يبعدها منها. شكرا لك فاطمة اختي، شكرا لك، شكرا لك. انت هي الاخت العزيزة اللي وقفت معايا في وقت الشدة، انت هي الاخت الحبيبة ديالي اللي ما ولدتهاش ليا امي. الله يحفظك الحبيبة ديالي، الله ينورك. شكرا ليا بزاف المتتبعين الحبيبة، شكرا لهم، شكرا لهم، شكرا لهم بزاف بزاف بزاف. الله يجعله في ميزان حسناتهم، الله يجعله في ميزان حسناتهم يا ربي.